السلام عليكم، مرحبا بكم معايا فيديو جديدة وحصة جديدة. ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا لاباج 25 من الكتاب ديال ميزابرونتيساج اون فرونسي ديال السنة الرابعة دائما. اولا قبل ما نبدا بغيت نقول لكم واحد الحاجة ضروري خصكم تجاوبوني عليها في الكومونتير في التعليقات. دابا انا مدة ما درتش لكم دي فيديو، ما درتش لكم حصص، المهم لشي شغالات وهذا. بغيت الله يرضي عليكم اذا كان ممكن تقولوا لي اين التكست وصلتوا، واش هادي درتوها ولا مازال، و ولا وصلتوا لديك التكست اللي كاينه في الصفحه 31، يعني باش غير نعرف اشنو نبدا نوجد معاكم، لانه هاد المده هادي ما بقيتش عرفت مازال فين وصلتوا لهذا، غير باش تجيكم لا فيديو في الوقيته اللي نتوما بغيتوها. صافي، دونك قولوا لي اش من تكست بغيتو نوجد لكم ان شاء الله في هاد السيمانه. اين صفحات بغيتو نوجدهم لكم ان شاء الله في هاد لا سيمين هادي. صافي، لا بالنسبة للتكست ولا كونجيغيزون ولا الجرامير ولا لورثوغراف. الله يرضي عليكم، غير كما قلت لكم فقط كمساعدة انه يجيكم في الوقت اللي نتوما بغيتوه. اليوم المهم غادي ندير معكم لي تابي. حنا يلاه مازال في هذا الاسبوع، حنا يلاه ان شاء الله غادي نبداو هذا الاسبوع هذا، يلاه غادي نبداو في هذا التكست وفي الدروس ديالها. وكاينين اللي غاديين، يعني كاينين اللي سابقين، كاينين اللي لا، وبغيت نعرف زعما نحاول ما امكن انه الجميع يستافد. صافي. واضح. يلا نبداو على بركه الله لو تكست. بحال ديما غادي نقراها اون فرونسي كلمه كلمه باش تتبعوا معايا الكلمات بحال كيتنطقوا، و ميم طو غادي نبدا نحاول نشرح اغلب الامور او الكلمات بالعربيه وبالدارجه. انا تنتعمد انني نديرهم بالدارجه باش تفهموا، لانه الاغلب اللي تيتفرج فيه هما امهات واباء واخواتات تاع الوليدات، يعني هما يفهموا هما بالطريقه ديالهم يعاودوا يشرحوا للوليدات. صافي، هذا هو الغرض مني. انا ما تنديرش هنايا دروس كما في القسم، وانما كنحاول نعاون الوالدين الوالده والاباء هما يعاونوا عاوتاني بالطريقه ديالهم الوليدات. صافي، لا داكشي اش نهضر بالدارجه. وهذا هو، يعني نحاول دابا نقرا ان شاء الله التكست. لي tapis. Les Marocains utilisent beaucoup les tapis pour couvrir le sol. Cette tradition se pratique dans les riches maisons, mais aussi sous les tentes. المعنى تاع هاد الفقرة لي تابي هما الزرابي. دونك لي ماروكان يوتيليز بوكو لي تابي، يعني المغاربة يستعملون كثيرا الزرابي بوغ كوفغيغ لو ستول، يعني باش تيغلفوا الارض. وفعلا حنا المغاربة تنستعملوا بزاف الزرابي باش نغطيو الارض. cette tradition se pratique. cette tradition يعني هاد التقليد او هاد الامر هذا se pratique dans les riches maisons، يعني كيدار في يعني الزرابي تيستعملوهم الناس في الديور الكبار، الناس اللي لاباس عليهم، وكذلك اوسي سو لي طونت، يعني كذلك حتى في الزرابي حتى في الخيمات. المعنى تاع هاد الباراغراف اش بتوصل لنا انه حنا المغاربه تيستعملوا الزربيه، سواء كان الانسان لاباس عليه او انسان عايش في الخيمه، كلشي كيدير الزربيه، وكتختلف هاد الزربيه من بلاصه لبلاصه. طونت هي الخيمه. Les tapis sont tessus sur des métiers à tisser ou bien noués à la main. يعني ان الزرابي كيتخدموا تخدموا باليد، يعني هي من الصناعات اليدويه كتدار باليد. elles ont des motifs différents selon les régions. وكيتزوق الزواقه اللي تتكون في الزربيه différents selon les régions، يعني تختلف حسب الجهات. لي ريجيون زعما الجهات، كل جهه والزربيه نتاعها. لو تابي دو غابا يعني الزربيه تاع الرباط، et en pure laine. Généralement, il a un fond uni d'une seule couleur. يعني تدار من الصوفة بوحديها. وجينيرالمون il a un fond uni dans d'une seule couleur. الزربية ديال الرباط تدار من الصوفة، وغالبا تتكون كلها بواحد اللون. Au centre, il est décoré d'un médaillon.
وفي الغالب يعني كتكون هي كلها في واحد اللون، وفي الوسط تتكون شي زواقه، شي موتيف، كتكون شي حاجه في الوسط، يا مربعه يا مثلثه يا مدوره، المهم تتكون غالبا هي بواحد اللون. Sur les bords, il y a des bandes de différentes couleurs avec des motifs florents ou géométriques. وفي الجنب ديالها تيكون واحد الاطار او لا خطوط او لا اشرطه مختلفه الالوان، وتيكونوا فيها لي موتيف راه تنقولها حتى بالدارجه، لي موتيف ولا الزواقات، لي موتيف هي الزواقات مثلا. فلورون و جيومتريك. فلورو هي بحال الوريضات، بحال داك الوريقه تاع الشجره، بحال هذوك الاشكال ديال النباتات. و جيومتريك يا اما مربعات، مثلثات، مستطيلات، المهم تيكونوا اشكال هندسيه. لي تابي دو موين اطلس اي دو هوت اطلس. دابا هنا غادي نهضروا على الزربيه ديال الاطلس والاطلس الكبير، الاطلس المتوسط والاطلس الكبير، يعني ديال الاطلس، يعني الزربيه الامازيغيه. sont faits avec de la grosse laine. Ils sont décorés de motifs géométriques qui ont souvent une signification. هي معروفه غالبا كتكون بحال هذا الشكل هذا، ولا كتكون بزاف، هي فيها بزاف الاشكال جيومتريك، هي الاشكال الهندسيه، تكون فيها دوك المثلثات المعينات، المهم تكون فيها اشكال هندسيه هي جيومتريك، وكيكون عندها دلاله يعني سوفون اون سينيفيكاسيون، يعني دوك الاشكال عندها واحد المعنى. لي تريونغل باغ اكزومبل، لي تريونغل هما المثلثات، باغ اكزومبل مثال سامبوليز لا فوري، لي طونت لو موسم. مثلا هذوك المثلثات تيعنيو الاعياد او المواسم، الخيمه يعني، لانه الشكل ديال الخيام تيكون على شكل مثلث، داكشي ملي كنشوفوا داك المثلث هكاك تيمشي لنا البال انه هو الشكل تاع الخيمه والموسم والمناسبات ديال الفرح يعني. Les tapis font la fierté de l'artisan marocain. يعني الزربية هي واحد المفخرة للصانع التقليدي المغربي، لأنه فعلا كاين أنواع كثيرة ديال الزرابي وتتخدم باليدين، الله يعطيهم الصحة. نمشيو دابا لي كيسيون. j'observe et je découvre. ديما تنقول لكم هاد البارتي هادي كدار قبل ما نقراو التكست. observe les photos. que vois-tu؟ اللي متبع معايا ديما صافي غيكون فهم هذا السؤال. هو ماذا تلاحظ في الصورة؟ نقدر نقول ديما تنقول لكم كنقولوا جو فوا ارى، وقولوا اللي تيبان لكم. دي تابي ارى زرابي. مثلا انت ما قدرتيش اولا انت ما قدرتيش مثلا تقول جمله كلها فراز، بقاو قولوا داكشي تتعرفوا، المهم ما تبقاوش ساكتين، لانه ملي تتهضروا في القسم وتتشاركوا من تماك تيولي فيكم الحماس والشجاعه انكم تهضروا. اليوم غلطتي غدا تصحح، وهكذا تتولي مزيان. جو فوا دي تابي، الا ما عرفتي كاع حتى حاجه راه هادوك دي تابي زعما الزرابي، وفعلا كاينين الزرابي معلقين. جو فوا اون فام، تنشوف واحد المراه. بغيتي تقول اون فراز، جو فوا اون فام كي فابريك ان تابي. أرى امرأة تصنع زربية. اون فام كي فابريك un tapis. أو لا je vois des tapis de différentes couleurs. زعما أرى زرابي مختلفة الألوان. فهم؟ شو دابا لدو. selon toi de quoi va parler le texte؟ حتى هذا صافي كيكون ديما هاد الأسئلة ديما كاينين صنعرفهم. يعني هاد لو تكست هذا علاش غادي يكون كيهضر لينا؟ واش il va raconter une histoire ولا il va donner des informations؟ هاد لي تكست بجوج اللي كنت درت لكم قبل وكاينين في هاد الكتاب هذا كلهم فيهم هاد الاسئله وباين الجواب هو هذا il va donner des informations. يعني راه تعطيني معلومات كما قلت لكم، راه هذا راه ما فيه لا جواب صحيح لا جواب خطا، غير هو من الاحسن انا نعرف صافي دابا ملي نعرف نختار الجواب المناسب. je lis et je comprends. هنا دابا غنجيو للفهم. lis le texte et répond aux questions. يعني نقراو التكست ونجاوبوا على لي كيسيون. حنا دابا التكست قريناه نجاوبوا. À quoi servent les tapis dans les habitations marocaines؟
يعني ليش كتصلح الزرابي في البنايات المغربيه اولا في السكن المغربي؟ ليش كتصلح؟ اش كنديروا بدوك الزرابي؟ واش نعلقوهم تنزوقوهم؟ اش نديروا بهم؟ وكنا قلنا في لو تكست قلنا اننا تنفرشوا بهم الارض. شنو هي ديك لافراز اللي شرحتها لكم تنفرشوا بها الارض؟ يلا قلبوا عليها. تكست السؤال الثاني، دوزيام كيسيون. Tous les tapis sont-ils fabriqués de la même façon؟ يعني جميع الزرابي في المغرب كتصاوب بنفس الطريقة، بنفس الزواقة، بنفس الألوان، بنفس الطريقة يعني. Donc voilà les réponses. بالنسبة للأولى، les tapis servent à couvrir le sol. يعني أن الزرابي كنستعملوها باش نغطيو بها وتنفرشوها في الأرض. السؤال الثاني ديال واش كاع الزرابي متشابهة؟ نو. Les tapis ne sont pas fabriqués de la même façon. هذا النصف الأول تاع الجواب. نو يعني أن الزرابي ليست مصنوعة بنفس الطريقة. علاش؟ إلا بغينا نزيدو علاش، لو تابي دو غابا مثلا تابي رباطي ني با فابريكي كوم لو تابي دو لاتلاس. الزربية ديال الرباطي ماشي بحال ديال الاطلس، هذا اختلاف رغم انه كاين اختلافات بزاف. ندوزو لوطخ هنايا 4. اكري لو نون دو شاك تابي. فوالا عندنا دو تابي، كل وحده نكتبوا لها الاسم ديالها. تابي ا موتيف فلورو اي تابي ا موتيف جيوميتريك. فين هي الزربيه ا موتيف فلورو زعما عندها داكشي مورد، تنقولوا حنا بالدارجه مورد، تيكون فيها داك العريشه تاع الشجر، تيكون فيها الوريضات، تيكون. وفين هي الطابي اللي فيها الزواقه على شكل اشكال هندسيه، مستقيم، مثلث، مربع، معين. دونك باينه يمكن. دونك هذه هي تابي ا موتيف جيومتريك، هي هذه. وهذه خلاص باينه فيها مرضى هكايا، نقولوا انها تابي ا موتيف فلورون. هاد لا لتر هذه، هاد الحرف هذا راه تي ماجيسكول. انا كتبت لكم هنا تي ماجيسكول، خليته باش تعرفوا عليه، حيت نتوما دابا صافي ان شاء الله في الرابع والخامس والسادس هنا للقدام تولي تكتبوا الحرف الاول ماجيسكول. هذا راه تي. Je m'évalue. Quelle est la différence entre le tapis رباطي et le tapis amazigh؟ قلنا ان شرحتها لكم الطابي الرباطي كيفاش داير، والطابي امازيغ قصدوا به الطابي اللي كاينه في الاطلس. فوالا. دونك لو طابي الرباطي اي فابريكي افيك دو لا بور لين. الفقره كيما هي في لو تكست. شتي التكست داك كاينه الفقره الاولى، الفقره الثانيه. شتي الفقره الثانيه كلها كتهضر على الرباطي، حنا خدينا هذاك الشيء اللي مهم فيها. قلنا انه طابي رباطي fabriqué avec de la pure laine avec une couleur unie et un médaillon au centre. يعني أنها هي كتصاوب من الصفار وكلها تتكون عندها واحد اللون وتتكون عندها زواقة وحدة في الوسط، بحال دابا هكا، بحال هكا كتكون عندها شي حاجة في الوسط. بينما لو طابي دو أطلس ولا أمازيغ est fabriqué avec de la grosse laine et des figures géométriques بحال ما هكا. هي شتو هي كتكون كلها فيها الخطوط ومثلثات وهذا، على عكس الاخرى كتكون تقريبا كيكون فيها واحد الاطار، تيكون فيها واحد لا كولور، واحد اللون، وكتكون في الوسط شي زواق. مزيان. دي deux informations de ce texte que tu as retenu. هنا غنقولوا جوج ديال المعلومات استفدتيهم من هذا لو تكست، رغم انه لو تكست تبارك الله راه عامر دي زانفورماسيون. فورماسيون هي المعلومات، انفورماسيون هي المعلومات. مثلا les tapis ne sont pas fabriqués de la même façon. استفدت انه كاع لي طابي راه ماشي كيف مختلفه. لو طابي دامازيغ اي فابريكي افيك دو لا غروس. هادو شتي هاد الاجوبه هادو راه بحد ذاتهم استفدنا منهم. بغيتو تجبدو كما هي من لو تكست، جبدوها. شتو اخر فراز كاينه في لو تكست حتى هي مزيانه، اخر تكست راه هي مزيانه مخيره حتى هي. لو تاب لي تابي فون لا فيرتي دو لارتيزون ماروكان، حتى هي راه استفدنا، يعني ان الزربيه هي مفخره الصانع التقليدي المغربي. دوك كما قلت لكم ما تنساوش تقولوا لي في التعليقات فين وصلتوا باش نتبع معاكم ان شاء الله. ونتمنى ان حتى هاد الفيديو هادي تستافدوا منها وتكون جات في الوقت، وبلا ما نزيد نطول عليكم نقول لكم au revoir.